اللي لديهم أيضا مصيبة وكارثة ولا يشعروا بها هو الذي دائما يكثر من سب الدين. في 3 أصناف من الناس اتفق أهل العلم قديما وحديثا على كفرهم، اللي بيعملوا ال3 حاجات دول. قال ابن القيم: واعلم أن ساب الدين كافر خارج عن ملة الإسلام جادا كان أو مازحا. اللي بيسب الدين ده إنسان كافر في الإسلام حتى لو مزار، إن كان مازحا، لو بيهزر. ساعات تلاقي ناس بتهزر مع بعضها كده، يا ابني مش عارف إيه، بيهزر دين ربنا. وسبوا القرآن وسبوا الإله. ال3 أمور دول سبوهم كفر بالله عز وجل. ففي للأسف ناس لسان متعود يسب الدين، بالذات سب الدين، يعني سب القرآن الحمد لله مش موجود ولا سب ربنا سبحانه وتعالى، ولكن سب الدين منتشر بشكل غريب جدا. فأنا بقول لك سب الدين ده خرجت عن ملة الإسلام، لو كنت على كده أنت هتكون كافر، هتكون من أهل النار. فإذا يجب أن تعود نفسك إنك تبطل هذا الوصف، ما تذكروش خالص. ليه؟ هو إيه اللي بيحصل في الشتيمة؟ اللي بيحصل في الشتيمة بالظبط أنت بتكون متعصب، فبيبتدي الجسم يعني إيه يجيب معلومات بسرعة باللي أنت مش محضرها في ذهنك. فلما تكون بتشتم كتير الكلمة سهلة موجودة في الدماغ على طول، فعلى طول الإنسان يسترجعها ويقولها. إنما ليه مثلا يقول لك عم الحاج فلان عمره ما ساب الدين؟ لأنه ما بيقولش الكلمة دي خالص. فلما بيجي يتخانق عم دماغه ترجع تفتكر الكلمة دي تكون بعيدة قوي. زي مثلا حضرتك دلوقتي لو سألتك على معلومة مثلا درستها في أولى ابتدائي، هتقعد تفكر 10 ساعات عشان تفتكرها. ليه؟ خلاص أنت نسيتها، ما عادش بتجيبها. ولو جبت الطالب اللي في أولى ابتدائي يسألني فيها هيقولها في لحظتها. ليه؟ لأن لسه مذاكرها امبارح. فاللي بيقول الكلمة على طول الكلمة في دماغه. فأول علم لهذا الأمر إن أنت تبتعد تماما إنك تذكرها نهائي، لا جد ولا صاب ولا تيجي في دماغك ولا تسمع ناس بيقولوها، دائما تبتعد عن هذا الكلام. فإذا احذر سب الدين واعلم أنه يعني مهلك ويسبب الكفر والعياذ بالله. وقريب